رب المؤمنين، اللهم اشف صدور المؤمنين في ولاده يا رب العالمين، اللهم تقدم شهدائنا وجاوز جرحانا، ثبت اقدامنا واربط على قلوبنا والف بين قلوبنا، انك على كل شيء قدير. عباد الله، لما قال في كتاب الكريم كما وصفتم على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وازواجه وذريته. عباد الله، ان الله لا يامر بالعدل والاحسان الا بالقرى وينهى عن الفحشاء والمنكر كما وصفتم لعلكم تذكرون. الله اكبر، الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمدا رسول الله، حي على الصلاه، حي على